اي الم يؤلمكم يؤلمنا. شرفتك. الحياه دي يعني لفته انسانيه من فخرتك. انت اخواتي وحبايبي. اي شكر قليل. لا لا لا. شاعر عاليه جدا، شاعر انسانيه غير عاديه بصراحه. وكل واحده كلنا وراك، كلنا ظهيرك. كل مصري سوي على ارض مصر او بره مصر فهو ظهيرك. الحمد لله. وربنا يوفقك. يوفقنا كلنا. في كل خطوة تخطوها، في كل فكرة تفكر فيه لبناء مصر الجديد. اللهم أمين. أنا بقول إن أنا أشوفكم وأسلم عليكم، وأنا ببقى نفسي أسلم على كل مصري سواء جوه مصر أو بره مصر. فالمهم إن أنا أطمن عليكم أنتوا تبقوا بخير، وكل الأمور تبقى ماشية كويس. لو في حاجة نقدر نعملها خير ومصر كلها إن شاء الله. النهضة الجديدة بتاعت فخامة الرئيس السيسي. لا لا، النهضة اللي بيعملوها المصريين. احنا فخورين بحضرتك. الله يبارك فيك. وخليتنا في الغربة رافعين راسنا، وبنفتخر ان احنا مصريين. الحمد لله. بجد عايز اقول لحضرتك، الناس اللي سافرت دي سافرت بحب عالي جدا. يعني البوليس لما جاب لنا شنطهم وفتحناها، اول حاجة كانت فيها صورة واعلم مصر. فدي كفاية توري الناس كانت تحبك قد ايه. واحنا والله بنحبك، والله اعلم يعني كل الحب لكل المصريين. صغير كبير من اي نوع، كل الحب لكم وكل الامان الطيبة لكم. الدنيا تبقى بخير وسلام. احنا ان شاء الله يوم 7 هتشوفوا احتفال جميل. احنا هنحتفل باكبر كاتدرائية في المنطقة، في الشرق الاوسط. اتفضلي حضرتك. انا بحب مصر جدا طبعا. يعني احنا مولودين في فيينا كلنا، بس انا بحب مصر جدا، وولادي كمان بيحبوا مصر. وكل سنه بننزل مصر، يعني حتى بقول لهم نروح اي حته ثانيه، هم اللي يختاروا عايزين يقعدوا، يعني ينزلوا يقضوا اجازه الصيف في مصر. انا مش حاسه باي حاجه وحشه في مصر. انا لما بنزل بحس بامان، مش بحس باي خوف. يعني بتنزلوا مصر نشوفكم ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. وعيد سعيد عليك. طيب. وارجو انك تبلغوا تحياتي لكل الاخوه المصريين والاخوات المصريات. كل المصريين كله بيحبك يا رب. وفي النمسا وفي مصر. كل سنه وانتم طيبين. كل سنه وعيد سعيد عليكم. سنه ان شاء الله تبقى جميله.